السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة، وأدعو الله للجميع بالنجاح والتوفيق، اللهم أمين. هذه الصخرة الصماء أو القطعة الجبلية التي أمامنا الآن هنرسم تفاصيلها إن شاء الله خطوة بخطوة، تفاصيل رائعة هتظهر من خلال وضع الضوء فقط. نتابع مع بعضنا. وفي أي الأماكن هنضع الأضواء التي ستظهر هذه الملامح الرائعة إن شاء الله. الأول اخترنا مساحة السلم ووضعنا الأضواء فيها مبدئيا، وبعد كده نبدأ نضع المجسمات بلون الظل مرة أخرى. تابعوا معي. لاحظ معي الآن بنضع مسطحات هكذا، ثم بشكل أفقي، وبعد كده بندي تأثيرات بشكل رأسي. الأول بنظهر المسطح، وبعد كده بناخد منه ضربات وتأثيرات ضوئية خفيفة كده بشكل رأسي، فبانت معاك القطع الصخرية اللي أمامنا، قطعت إلى قطع نفس الكلام أهو. بناخد مسطح بشكل رأسي، مسطح القطعة دي أو الصخرة دي، وبعد كده بننزل بضربات وتأثيرات رأسية هكذا، ومفيش مانع بعد كده باللون الغامق نعمل تباين بين القطع وبعضها زي ما احنا شايفين. وخد بالك يا فنان معايا، المنعطفات اللي موجودة في الخطوط اللي محددة الصخرة، الخطوط الخارجية، أيوة المنعطفات دي، هنيجي على المنعطفات دي وندي مسطحات هكذا. شفت كل منعطف ادينا عليه المسطح، ظهرت وكأنها ايه، تدريجة الصخور وهكذا. وبناخد من كل مسطح وضعناه بشكل أفقي، بناخد منه ضربات كما قلنا رأسية، تأثيرات ضوئية، فبتظهر كل صخرة لوحدها وكل قطعة لوحدها كما نرى. كل المنعطفات هكذا هناخد منها مسطحات مائلة ومسطحات أفقية، وبننزل بالضربات والتأثيرات الضوئية الرأسية. ستتكرر هذه المسألة. هذا بالنسبة للمنعطفات الخارجية. أما في قلب الصخرة نفسها احنا وضعنا مسطحات وخدنا منها بضربات رأسية. وضعنا مسطحات زي ما احنا عايزين، مش مرتبطين بمنعطفات. أما في الأطراف مرتبطين بمنعطفات، المنعطفات دي نفسها هي اللي بتاخد المسطحات. كل درجة سلم لو تلاحظ واخدة مسطح بشكل أفقي، وبناخد التأثيرات اللي هي بالشكل الرأسي منها هكذا. طبعا وضعنا درجات السلم ده زي ما احنا عايزين، زي ما قلنا بنحط مسطحات زي ما احنا عايزين، ولكن بناخد من المسطحات دي ضربات رأسية وتأثيرات رأسية أو شبه رأسية، اللي هي بتعبر عن الضوء أو الظل. طبعا الضوء كله من ناحية الشمال، لما بناخد الضربات التأثيرات الرأسية من الناحية الشمال بتكون مضيئة، والتأثيرات اللي هي من الناحية اليمين بتكون أقل إضاءة لأنها بعيدة عن الضوء. شفت الصخور اللي على اليمين دي، كل التأثيرات من ناحية الشمال واخدة ضوء. وعلى فكرة الأضواء لسه نزودها شوية
في المسطحات والأجزاء المقابلة للضوء. ونفس الكلام في الناحية الشمال، بناخد من المنعطفات مسطحات، ومن المسطحات بنضرب ضربات ضوئية رأسية، تأثيرات ضوئية رأسية. والضربات الرأسية حتى بناخدها من المنعطفات الأفقية اللي احنا وضعناها. طبعا احنا ادينا إضاءة أفقية في المسطحات زي ما احنا شايفين، والإضاءة عاملة ألسنة ومنعطفات أيضا. بناخد من كل لسان من ده وننزل بتأثير ضوئي بشكل رأسي هكذا. يعني أنا زودت الإضاءة شوية. لو تلاحظ الإضاءة نفسها فيها منعطفات، مش خط وخلاص، ده خط وطالع ألسنة اهي. كل لسان من اللي طالعين دولت بناخد في يعني على أول المنعطف كده بناخد تأثير، وبننزل بضربات رأسية هكذا. يعني هي فلسفة واحدة وبتتكرر في كل ملامح الصخرة اللي معانا. وده يعني هو ده السر في إظهار هذه الصخور. بتعمل المسطحات زي ما انت عايز، وبتدي لها ألسنة زي ما انت عايز، وبتاخد من كل لسان انت عملته أو منعطف انت عملته، بتاخد ضربات وتأثيرات ضوئية رأسية. لاحظ معي، نضع المسطحات ولكن مش بطريقة ثابتة، ولكن بخطوط متعرجة. التعرجات دي بتسبب منعطفات، وكل منعطف بناخد منه تأثير ضوئي بشكل رأسي. ما تكرر تكرر، سامحوني بكرر الكلام، ولكن حتى تثبت المعلومة. ودي يعني أهم معلومة في فلسفة رسم الجبال وتجاعيد الجبال وتضاريس الجبال، بالكلمتين اللي احنا بنكررهم دول: مسطحات. والمسطحات بتاخد بشكل غير منتظم خطوط متعرجة، وبناخد من الخطوط المتعرجة يعني في كل منعطف وتانية الخط نفسه بناخد التأثير الضوئي الرأسي. طبعا الصخرة الكبيرة اللي احنا عملناها دي، المسطح الكبير ده يعني عملناه لأن هنبني هنا عش صغير كده بشكل رائع، هنشوفه إن شاء الله بعد قليل. بنزود الإضاءة في بعض الأماكن، ولكن الإضاءة لابد أن تكون مناسبة. يعني ما ينفعش نحط إضاءة أوفر على لون زي اللي معانا ده. يعني احنا بناخد الإضاءة من نفس اللون، وكذلك الظلال. يعني ممكن ندي إضاءة أعلى بطريقة شاذة
ولكن مش هيكون الشغل كويس. فالإضاءة بتوضع، وحتى أعلى إضاءة بتكون مناسبة. مش معنى أعلى إضاءة يعني نحط اللون الأبيض، ولا برضو معنى أعلى تظليل نحط اللون الأسود، ولكن الإضاءة والتظليل بتكون مناسبة للمسطح اللي احنا بندي عليه الإضاءة والتظليل. البيت بدأنا نعمله اهو، بنعمل السقف، وبعد كده مجسم البيت هيتعمل بشكل سريع وشكل رائع على هذه الجزئية وهذا المسطح الذي يعني ايه صنعناه او رسمناه. وبندي للبيت الإضاءة أيضا من الناحية الشمال. وفي اليمين هندي الظل هكذا حتى ظل البيت على يعني مسطح الصخرة. حطينا الظل وهنفرد الظل ده بعد قليل بشكل يعني ناعم إن شاء الله. وفرصة واللون الظل في الفرشاة بندي الأماكن العميقة بشكل سريع زي ما احنا شايفين الشقوق الموجودة، الشقوق العميقة اللي بين الصخور وبعضها. بنزود الظل، بندي أعلى ظل هكذا ليحدث التباين الرائع اللي احنا شايفينه. والآن بدأت رحلتنا تنتهي. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا اليوم ودرس اليوم. وفي الختام دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح والتيسير وسعادة الدنيا والآخرة. وأذكركم بالإعجاب بالفيديو، ضع إعجاب دعما لنا كي نستمر في العطاء والمسيرة. وكل الشكر والتقدير للمتفاعلين والقلوب الطيبة الداعمة. جزاكم الله خير الجزاء وأعطاكم ألف صحة وعافية. وعلى أمل اللقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.